السلام عليكم. إذا اليوم غادي نشوفوا تصحيح تاع التمارين اللي كنا خليناهم في الفيديو اللي قبل. عندنا exercice 7 soit ABCD un rectangle. Première question, tracer la figure. Deuxième question, montrer que ABCD un parallélogramme. إذا أول سؤال هو إنشاء الشكل. غادي ننشأ أول حاجة القطعة AB. دونك موراها نشأو العمودي على AB ويمر من B، حيت عندنا مستطيل وخصنا زاوية قائمة. نتوما غادي تنشئوها باستعمال القوس. فوالا، دونك نحدد النقطة C، من بعد غادي ننشأ العمودي على BC ويمر من C. نفس الشيء غادي ننشأ العمودي على AB ويمر من A. إذا نقطة التقاطع هي النقطة D. دونك بنفس الطريقة نتوما غادي تنشئوا باستعمال القوس. إذا السؤال الثاني كان عندنا بين أن ABCD متوازي أضلاع. دونك كيفاش غادي ندير نبين بلي ABCD متوازي أضلاع؟ شفنا الحصة اللي فاتت بلي إذا كان رباعي فيه ضلعين متقابلين متقايسين فهو متوازي أضلاع. شنو كنعرفو حنايا على المستطيل؟ المستطيل عنده كل ضلعين متقابلين متقايسين، يعني عندنا AB كتساوي لنا DC وعندنا AD كتساوي لنا BC، وبالتالي ABCD متوازي أضلاع. دونك أول حاجة نبدا المعطيات ديالي. on sait que ABCD est un rectangle, alors AB égale à CD et AD égale à BC. Et on sait que si dans un quadrilatère les côtés opposés sont isométriques, alors c'est un parallélogramme tout simplement, d'où ABCD est un parallélogramme. إذا نمشيو للتمرين 8. تمرين 8 عندنا soit AB un segment et C un point tel que C n'appartient pas à AB. Première question, c'est tracer une droite passant par C et parallèle à AB, puis choisir un point D sur cette droite tel que CD égale à AB et ABCD soit un quadrilatère. Deuxième question, montrer que ABCD est un parallélogramme. Donc on va construire le segment AB. ننشئ القطعة AB. Donc voilà AB. Et c'est un point tel que C n'appartient pas à AB. C هي نقطة بحيث C لا تنتمي إلى AB، يعني C غير موجودة في القطعة AB. Donc ناخدو مثلا C هنايا. Donc première question, tracer une droite passant par C et parallèle à AB. غادي ننشئ واحد المستقيم يمر من C ويوازي القطعة أو حامل القطعة AB. إذا نتوما غادي تستعملوا القوس والمسطرة باش تنشئوا موازي ل AB ويمر من C. إذا هذا المستقيم ديالنا. puis choisir un point D sur cette droite tel que CD égale à AB. Donc عندنا A ABCD soit un quadrilatère، يعني ننشئ واحد النقطة D. دونك فين غادي تجيني D؟ غادي نمشي نشوف ABCD soit un quadrilatère. ABCD يكون رباعي. دونك هيا A B C. دونك فين غادي تجيني D؟ واش على اليمين تاع C ولا على اليسار؟ إذا غادي نتبع بالاسم بشكل دائري A B C et D. دونك D غادي تجينا على اليسار تاع النقطة C.
إذا ناخدو البركة ونديرو القياس ديالنا. إذا هنا غادي تجيني النقطة دي، فوالا، ونكمل الشكل ديالي. le segment AD et le segment BC. إذا السؤال الثاني عندنا montrer que ABCD est un parallélogramme. دونك كيفاش غادي نبين بلي هاد رباعي متوازي أضلاع؟ عندنا عدة خصائص شفناهم. دونك من خلال المعطيات اللي عندي يمكن لي نختار الخاصية اللي نخدم بها. شنو عندنا في المعطيات؟ عندنا AB un segment، C n'appartient pas à AB. دونك رسمنا المستقيم الموازي ل AB ويمر من C، وفي داك المستقيم شنو اختارينا؟ واحد النقطة D بحيث CD كتساوي لنا AB. دونك عندي التساوي، الضلعان متقابلان متقايسان، et en même temps عندنا المستقيم DC يوازي المستقيم AB. دونك جوج تاع الحوايج، عندنا الضلعان متقابلان متقايسان، وعندنا حاملي الضلعين المتقابلين متوازيين. اذا من خلال هاد جوج تاع الخصائص يمكن لي نقول باللي ABCD متوازي أضلاع. اذا السؤال الثاني كيفاش نجاوب عليه؟ كتابيا. اول حاجه نحدد المعطيات ديالي او داكشي اللي عرفناه عندنا حنايا. إذا السؤال الثاني montrons que ABCD est un parallélogramme، غادي نجاوبو كتابيا. شنو عندنا؟ حنا عرفنا بلي DC يوازي AB، وعرفنا بلي DC يساوي AB. دونك المعطيات ديالي هما نكتبهم. عندنا خاصية إلا تجمعوا فيها هاد الجوج شنو غادي نقولوا على ABCD؟ متوازي أضلاع. دونك on sait que si dans un quadrilatère deux côtés opposés sont isométriques، donc voilà هما جوج تاع الأضلاع متقايسة والحاملة ديالهم متوازيين، AB يوازي DC. دونك شنو غادي نقول على ABCD est un parallélogramme. إذا l'exercice 9 عندنا ABCD un parallélogramme. دونك الديسان ديالنا ها هو، عندنا واحد لونغل ADC القياس ديالها 35 درجة. دونك المطلوب منا هو أننا نحدو قياس الزاوية DAB وقياس الزاوية ABC وقياس الزاوية BCD. دونك غادي نحاولو ننشئو واحد الشكل انطلاقا منه نشرحو كيفاش نحدو قياس الزوايا ديالنا. إذا أول حاجة غادي ننشئو الضلع DC، فوالا، دونك نسميو النقط ديالنا B و C. إذا غادي نحددو الزاوية ADC. دونك نتوما غادي تستعملو نصف الدائرة ديالكم. نقطة A ونكمل الشكل ديالي DA. إذا غادي نحددو المستقيم الموازي ل AB والمال من النقطة C والمستقيم الموازي ل DC والمال من النقطة A. إذا نقطة التقاطع هي النقطة B. دابا غادي نمشيو للسؤال اللي قالولنا فيه حددوا قياس الزوايا، يعني قياس الزاوية A قياس الزاوية B قياس الزاوية C. دونك كيفاش غادي نديرو نحددو قياس الزوايا؟ حنا شفنا
متوازي الأضلاع جوج تاع الخصائص. إلا كان عندنا متوازي أضلاع فإن الزوايا المتقابلة متقيسة. عندنا خاصية أخرى قلنا فيها الزوايا المتتابعة متكاملة. دونك عندنا لا بروبريتي الأولى les angles opposés sont isométriques. La deuxième propriété, dans un parallélogramme, les angles consécutifs sont supplémentaires. Alors شنو غادي نستعمل بالنسبة للزاوية A؟ دونك إلا انطلقت من الزاوية D، الزاوية A هي الزاوية المتتابعة بالنسبة للزاوية D. دونك D و A زاويتان متتابعتان، يعني المجموع ديالهم كيعطيني 180 درجة. الزاوية C بالنسبة للزاوية D نفس الشيء، زاويتان متتابعتان المجموع ديالهم 180 درجة. دونك عندي وحدة معلومة ووحدة غير معلومة. بالنسبة للزاوية B، يا إما نحسب الزاوية A أو الزاوية C ونجبد الزاوية B انطلاقا من الخاصية الثانية، يا إما نمشي لأسهل حاجة اللي هي الخاصية الأولى، الزاوية B هي الزاوية المقابلة للزاوية D. إذا الزاوية D عندنا القياس ديالها 35 درجة، عندنا متوازي أضلاع، إذا الزاوية B هي مقابلة للزاوية D، وبالتالي B قياسها 35 درجة. إذا هنا عندنا 35 درجة. دونك نشوفوها القياس، نحدو. إذا هي عندنا 35 درجة. فوالا. دونك نمشيو نحدو قياس الزاوية A. كي غادي نديرو؟ قلنا A و D زاويتان متتابعتان، دونك متكاملتان. إذا القياس ديالها مع الزاوية D، قياس الزاوية A مع قياس الزاوية D شحال غادي يعطيني؟ 180 درجة. دونك هادي مع هادي زائد شنو غادي يعطيونا؟ 180 درجة. كي غادي ندير؟ عندي معادلة، قياس الزاوية D زائد قياس الزاوية A 180 درجة. إذا قياس الزاوية A هو 180 درجة ناقص قياس الزاوية D اللي هي 35 درجة، كتعطينا 145 درجة. دونك غادي نشوفو كيفاش نحددوها. شوفو القياس D A B هي 145 درجة. نديرها بلون مغاير تكون واضحة. هي مزيان. بقات لنا الزاوية C. دونك الزاوية C يا إما نحددها انطلاقا من الزاوية DAB اللي هما زاويتان متقابلتان، C و A متقابلتان، يا إما نحددها بالزاويتان متتابعتان متكاملتان. دونك D و C متتابعتان أي متكاملتان في متوازي الأضلاع. إذا عندنا جوج تاع الطرق باش نحددو قياس الزاوية C. إذا نشوفو قياس الزاوية DCB. مية وخمسة وربعين درجة. دونك نفس قياس الزاوية A. ألوغ نشوفو الكوريجي ديكزارسيس 9. دونك أول حاجة نبدا بها غادي نخدمو باراليلوغرام كاع التمرين. دونك نحط المرايا ديالي في الأول. on a ABCD un parallélogramme et l'angle ADC égale à 35 degrés. alors عندنا قياس الزاوية ABC. دونك كيفاش قلنا غادي نحددوه؟ الزاوية B هي الزاوية المقابلة للزاوية D. دونك بما أنه متوازي أضلاع، الزاويتان متقابلتان متقايستان، إذا B حتى هي 35 degrés. Donc on sait que ABC et ADC sont deux angles opposés, alors isométriques. Donc ABC égale à ADC égale à 35 degrés. نمشيو للزاوية DAB. شنو قلنا؟ الزاوية D والزاوية A زاويتان متتابعتان، إذا متكاملتان. deux angles consécutifs alors supplémentaires. Donc
منين غادي نجبدو قياس الزاوية أ هي 180 درجة ناقص 35 درجة اللي عطاتنا 145 درجة. دونك دي أ بي بلس أ دي سي عطاتنا 180 درجة. عندنا معادلة. دونك باش نجبد دي أ بي 180 ناقص أ دي سي نعوض أ دي سي بالقيمة ديالها اللي هي 35 درجة عطاتنا 145 درجة. دونك السؤال الثالث أو تحديد قياس الزاوية سي. قلنا سي يا إما نجبدها انطلاقا من زاويتين متتابعتان متكاملتان ندير 180 ناقص 35 نفس الشيء اللي درتو بالنسبة للزاوية أ، ولا باش نسهل عليا الخدمة وما نطولش شنو غندير أ و سي متقابلتان إذا متقايستان. Donc DAB et DCB sont deux angles opposés alors isométriques. Donc DCB égale à DAB égale à 145 degrés. Donc voilà صحيح ساليناه. إلى الفيديو المقبل إن شاء الله.